بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته إلى يوم الدين. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتحدث اليوم عن إنتاج مبيد فطري يستعمل وقاية ويستعمل علاجا، لكن الغالب هو الوقاية. ممكن استعماله رشا. المبيد هو راح نستعمل النحاس، ممكن تحضيره طبعا بعدة طرق. سأستعمل طريقة الحالة العضوية للنحاس وليس الحالة المعدنية، ولهذا راح استعمل أسيتات النحاس أو تسمى خلات النحاس من الخل، يعني حامض الخليك. راح استعمل حامض الخليك، وحتى يكون العمل سريع، لأنه النحاس هو يعني نشاطه قليل، يعني عنصر شبه خامل، يعني حتى تشوفه ما يتأكسد بسرعة، فتفاعله بطيء، ولهذا راح نسرع عملية التفاعل. وسنستخدم مواد يعني مستخدمة بالزراعة، يعني خاصة نحن أهل الزراعة المائية نستخدمه، يعني اللي هو راح نستخدم بيروكسيد الهيدروجين، وراح نستعمل حامض الخليك أو الخل العادي، لكن ليس الخل العضوي الطبيعي اللي مصنوع بالبيت، وإنما الخل الأبيض اللي هو أصله حامض خليك وماء، يعني مخفف. أنا الحقيقة ما عندي، لكن عندي حامض خليك مركز. هذا حامض خليك مركز، وهذا خطير طبعا، يعني حتى رائحته قوية جدا، فلازم نكون حذرين. وأيضا المشكلة أنا عندي كله مركز يعني. وعندي بيروكسيد الهيدروجين أيضا، بيروكسيد هيدروجين، هذا 18%، اللي هو قيمته 60. هذا 18% اللي هو 60، يعني 60. ف 18%. الحوامض القوية دائما ننتبه، يعني نحن نستعمل الحوامض دائما، أنا استعملها بعدة اختصاصات، فدائما احنا متعودين نضع الحامض على الماء وليس الماء على الحامض، الحامض المركز. أما إذا كان مخفف ماكو مشكلة، لكن الحوامض المركزة عندما تضيفها، يعني تخلطها مع الماء، تضيف الحامض على الماء وليس الماء على الحامض. إن شاء الله راح نبدأ. طبعا يفترض أن يكون الوسط اللي راح نعمل به مفتوح، ونأخذ الاحتياطات ومتطلبات الأمان، يعني ممكن تكون نظارة، كمامة، قفازات يعني. وأيضا الهواء يكون من الخلف، يعني نكون في جو مفتوح يعني في الخارج، ويكون الهواء في ظهرنا، يعني اتجاه الهواء هكذا، حتى الأبخرة تكون بالاتجاه المعاكس. ونحذر، لأنه إخواني يعني من خلال تجارب كثيرة، يعني هذه الكمامات يعني ممكن تكون أيضا في نفس الوقت خطيرة، يعني ممكن أن تؤدي مفعول عكسي. لأنه أنت إذا وضعت الكمامة ودخل الأبخرة دخلت من هنا، حتى لو كمية قليلة ستنحصر في الداخل. فإيش لازم تكون ما في فتحات، يعني لازم تكون محكمة، حتى لو كانت أكبر من هاي أفضل. ومن هذه المناطق خاصة، يعني لازم هذه المناطق لازم يكون بها سلك جيد حتى تأخذ شكل الأنف، يعني تكون هكذا، ما يدخل الهواء من هنا وينحصر في الداخل. فالكمامة يعني إذا ما ضبطتها راح تكون مضرة أكثر مما تكون مفيدة. وطبعا هنالك أنواع كمامات أفضل. المهم سنعمل إن شاء الله التجربة بشكل مبسط. بصراحة أنا ما وجدت كفوف مناسبة، لأنه يدي كبيرة، اضطريت أستعمل هذه. يعني الكف عندي صار كبير نتيجة يعني سابقا التمارين الطويلة في الفنون القتالية، صار الكف عندي كبير، خاصة الجزء الأيمن يعني. يعني حتى هذه الكفوف بالرغم من أن حجمها كبير أيضا ما تدخل بشكل جيد. ربما بعدين راح استغني عن الكفوف، يعني اعذروني، لكن أنت اعمل بالكفوف.
القفازات يعني، لأنه سنعمل. وأيضا كما قلنا دائما عندما تعمل بحوامض خلي بجانبك مادة قاعدية، محلول قاعدي. أنا عندي الآن محلول قاعدي هنا اللي هو ماء وبيكربونات الصوديوم تقريبا، يعني وضعت 5 ملاعق بيكربونات الصوديوم هنا، حتى في حالة لا سمح الله إذا صار شيء من الحوامض ممكن أغسل بهذا الماء القاعدي اللي هو pH up. فأنا ربما يعني ما راح استعمل قفازات لأنه شوية أيضا تكون غير واضحة بالفيديو. سنستعمل، أنا عندي حامض الخليك المركز، وطبعا هذا جيد ورائحته قوية جدا، يعني شوية خطير، يعني حتى إذا تفتحوا الرائحة تنتشر في كل الغرفة، فلازم نكون حذرين في التعامل معه. أنا سأستعمل حامض الخليك. طبعا إذا ما عندك حامض الخليك ستستعمل الخل الأبيض المستخدم للطعام، يعني تركيزه يمكن ما يتجاوز 5%، فراح يكون التفاعل بطيء. لكن أنا بما أنه أنا عندي حامض الخليك المركز فهذا أفضل بالنسبة لي. أنت إذا ما كان عندك تستعمل حامض الخليك المخفف، يعني الخل الأبيض، الخل الموجود في السوق الأبيض هو حامض الخليك ومخفف بالماء، يعني هو حامض كيميائي وليس الخل الطبيعي. حتى لو تجد ملون أحيانا يضعون له لون يعني، فالمهم أن لا يكون عضوي وإنما هو حامض الخليك الكيميائي. أنا سأستعمل تقريبا 30 ملي تقريبا من حامض الخليك، وأضع عليه بالتدريج، يعني أضع عليه كل مرة أضع عليه مثلا 60 ملي من بيروكسيد الهيدروجين، في كل مرة أضع تقريبا 60 ملي وأخلط. وبعدين بعد أن يهدأ المحلول الخليط أضعه على النار بحمام مائي كما سنرى، نضعه على النار إلى أن تجد أنه الكمية تقل بالكأس. يعني مثلا زجاجة على النار، مثلا تستعمل زجاجة، طبعا تستعمل زجاج ويفضل أن يكون مقاوم للحرارة، نضعه في حمام مائي، تجد مثلا تضع كمية تجد أنه بيروكسيد الهيدروجين يتبخر. طبعا مثل ما قلنا يكون في مكان مفتوح أو في مكان جيد التفريغ لأنه رائحته قوية، فسيقل هكذا يتبخر. عندما يقل نضع مرة ثانية مثلا 50-60 ملي بيروكسيد الهيدروجين، بعد ما نضع يعني الحامض نضع مرة واحدة، فكل ما يقل نضع هذا إلى أن نجد أنه كفايتنا أو أنه تشبع المحلول، بعد يعني لا يوجد فوران في الأسلاك. عند ذلك نقوم بالتصفية. بيروكسيد الهيدروجين يعني هذا مكتوب عليه 25% من الصيدليات، لكن هو ما يطلع، يمكن 6% ما يطلع، يعني ليس كلام مضبوط. فكل ما كان تركيزه أعلى كل ما كان العمل أفضل، لكن هذا مغشوش، يعني مع العلم أنه في رقم وصحي وكذا، لكن على كل حال حسب المتوفر. كما قلنا هذه مشاكلها أنها تلون، هذه تستخدم للشعر، مشكلتها أنها تلون وفيها مواد مثخنة تعمل رغوة. مثل هذا نوعه جيد، لكن مشكلته أنه يحتوي على مواد ويلون، وبعدين ما نريد. يعني مثلا هنا بيروكسيد الهيدروجين وكحول أسيتاريل مكتوب مثلا، وستريث وزيت البرافين ما نحتاجه هذا، يعني فما يصح أن نستعمل هذه حتى بالتعقيم بالزراعة المائية. أنا أستخدم هذا للزراعة المائية للتعقيم، يعني لأنه المواد المضافة أنا قرأتها لا تضر، لكن هنا هذا ما ينفع هذا النوع. يعني دائما إذا أنت ما حصلت على بيروكسيد هيدروجين منفرد وإنما يعني بهذه الأشكال مثل يستعمل للشعر أو كذا، لازم تقرأ المكونات وتكون المكونات تتعرف على المكونات أنها لا تضر في موضوع بالمحلول، يعني محلول المغذي. هذا طبعا موضوع آخر ما يتعلق بخزان الزراعة المائية، لكن نحن نتكلم الآن عن
أستات النحاس. حتى نحصل على أستات النحاس سنحتاج بيروكسيد، لازم يكون منفرد ما مخلوط ويكون تركيزه جيد. إذا كان التركيز أقل مثل هذا راح يتعبنا يعني، وفعلا يعني ممكن يطول عندي يومين يعني أضع على النار وكل شوي أضع مرة ثانية. يحتوي على نسبة عالية من الماء، يتبخر وأضع مرة أخرى. بينما لو كان هذا مركز يعني مثلا يوجد أعتقد 47 أو 49% مختبري ما حصلت عليه، ومركز حقيقي يعني حقيقة كما قيل لي يعني، ذاك راح يكون سريع ويختصر الفترة، يختصرها أكثر من 10 أضعاف يعني الفترة. يعني مثلا بدل ما يأخذ منك مثلا 24 ساعة ممكن يأخذ من عندك ساعتين، ساعتين ونصف فقط وتكمل العملية، بس راح يصير فوران سريع. في حالة الفوران السريع لازم تستعمل إناء كبير وتضع قليل لأنه يصير فوران فينسكب يعني. هذا إذا كانت المواد أصلية، لكن نحن عندنا مواد غير أصلية راح يصير يدوب في فوران، فما عندي مشكلة في هذا الموضوع. طيب راح نعمل نموذج مصغر. سنحتاج المفروض يكون بايركس لأنه راح يصير عندنا حرارة، بس أنا عندي البايركسات اتكسرت. راح نستعمل نموذج مصغر. طبعا أفضل شيء للمصدر المعدن النحاس اللي هي أسلاك الملفات، يعني مثلا هذا أو أي سلك ملف، بس هذا يكون معزول بالورنيش. وأفضل طريقة لإزالة الورنيش هو الحرق بالنار، ولا بأس أن يكون يصير لونه أسود لأنه بالعكس هذا يصير أكسيد النحاس يكون أسهل في العمل يعني ما عندنا مشكلة. أو سأستخدم هذه الأسلاك. أنا عندي أيضا هذه الأسلاك أيضا نوعية متأكد منها أنها جيدة، لا تحتوي على سبيكة يعني أو على معادن أخرى وشوائب كثيرة، فيكون أفضل. كل ما يكون النحاس نقي أكثر يكون أفضل. الآن سأضع الحامض في الإناء، سأضعه بهذا الشكل، يعني عملته بهذا الشكل سأضعه. يفضل أن الآن بدأت عملية التفاعل بطيئة، توجد فقاعات لكنها بطيئة. عملية التفاعل هنا تتم ببطء. طيب الآن سنضيف بيروكسيد الهيدروجين ولكن ببطء، يعني ما نضيفه رأسا، نضيفه ببطء. أنا مثل ما توقعت يعني هذا طلع مغشوش. طبعا الآن هو التفاعل بطيء، أنا ممكن أتركه يعني أحركه كل شوي، وممكن شوي أسخنه. يعني عملية التسخين تسرع العملية. الآن نحاول نرفع الحرارة. وضعنا حمام مائي، بدأ التلون، اللون بدأ يصير أزرق، يعني بدأ التفاعل. طبعا إذا كان السلك، إذا استعملنا بدل السلك رقائق من النحاس يكون أسرع، أو أسلاك رفيعة جدا. أنا استعملت الملف أيضا، حرقته وأخذت الأسلاك لأن هذا النحاس أنقى من هذا. مشكلتنا نحن في العراق دائما نعاني من هذه المشاكل، وهي أنه عدم توفر المواد. أنا عندي كما رأيتم هذا مكتوب عليه 18% اللي هو 60، رقم 60، لكن هو ما يطلع يمكن 3%، حتى ربما أقل من 3. شوف الغش. فاضطريت أن أبحث يعني كثيرا، وجدت هذا طبي مكتوب عليه 25%، أيضا ما طلع يمكن 2% تركيزه. أنا أستطيع أن أعرف وأضعه على يدي مثلا على أصبعي، وبعد قليل لازم يصير لونه أبيض. السلام عليكم. طبعا أنا وضعت بيروكسيد الهيدروجين، كان عندي خفيف، المشكلة النسبة هنا تقريبا يعني 1 حامض إلى 1 بيروكسيد الهيدروجين. طبعا وضعته على النار، نار خفيفة، حمام مائي، كل ما ينقص الماء أضيف له ماء. الحقيقة وضعته فترة، يعني أنا كنت واضعه في الأول على الهيتر
بعدين وضعته هنا لأن الكهرباء عندي شوية ضعيفة. تقريبا قلل الكمية ووضعت له مرة ثانية بيروكسيد هيدروجين. هذا يكفي يعني. الآن لو ننظر أخي العزيز، بعد تقريبا ساعتين أنا كنت وضعه على الهيتر يعني، الآن بدأت يعني هنالك بلورات تتكون على السلك. معنى ذلك أنه صار عندي هنا تشبع، نوع من التشبع يعني. في هذه الحالة طبعا أكون حذر من الأبخرة، أنا مشغل مروحة شفط قوية. في هذه المرحلة طبعا حتى الأبخرة المفروض ما تصير على اليد، يعني المفروض تلبس قفازات، بس أنا الآن مخالف يعني. عندما نصل إلى هذه المرحلة راح أطفئ النار وأنتظره يبرد. ممكن قبل ما يبرد يعني أنه أعمل هكذا وأخرج السلك. وفي هذه المرحلة لاحظوا بدأت يعني كأنه بالبلورات تتكون. إذا رأيتم أن المحلول صار أخضر معنى ذلك أن عندكم شوائب كثيرة في النحاس، المفروض يكون أزرق. هنا نحن وصلنا إلى مرحلة إيش؟ مرحلة التبخير. يفضل أنه الآن إما نتركه على الهواء، نغطيه بقطعة قماش مسامية مثلا حتى يتبخر، أو عادي تضعه مثلا إذا كان هذا بايركس تضعه على النار. يعني بعضهم مثلا يضع إناء يفرغ ليس فيه ماء، يضع حصى أو رمل ويضع البايركس على الرمل ويضع على نار خفيفة إلى أن يتبخر هذا كله يصير سميك إن شاء الله. طبعا هذا سيأخذ مني وقت إلى أن يتبخر ونعود لكم إن شاء الله. قمت بالتجربة، وضعت مزيد من بيروكسيد الهيدروجين فصار عندي بشكل جيد. الآن لو تلاحظون الفقاعات، طبعا أنا وضعت الآن يعني تقريبا يعني 1 حامض الخليك شبه مركز، ووضعت تقريبا 6 من بيروكسيد الهيدروجين، مع العلم أنه بيروكسيد الهيدروجين عندي نوعية رديئة مخفف. وتلاحظون أنه صار عندي تفاعل جيد، مع العلم يعني أنا أخرجته من الحمام المائي. يعني هو الآن شوي ساخن يعني دافئ، يمكن درجة حرارته يعني 60 تقريبا أو ربما 70 يعني، ويوجد تفاعل. فتبين أنه يعني فعلا هو البيروكسيد الهيدروجين. لو كان البيروكسيد مركز يصير عندي التفاعل أقوى. فنلاحظ الآن توجد فقاعات، يوجد تفاعل جيد. أيضا سأضعه في الحمام المائي. خلينا نشوف هذا. لاحظوا يوجد تفاعل، خاصة عندما ينزل النحاس. لاحظوا صعدت غيمة من الفقاعات. يعني عندما نخرج النحاس يروح التفاعل تقريبا. هذه الفقاعات القديمة، لاحظ التفاعل، صار عندي تفاعل واضح. طبعا هذه شوائب، وعلى الأكثر هي شوائب بقايا من هذا السلك. أنا يعني شوي ما نظفته جيد من الورنيش، ما نظفته بشكل جيد فظهرت الشوائب. هذا بعدين سنقوم بفلترته. طبعا نضع من مزيد من بيروكسيد الهيدروجين. بعد وضع مزيد من بيروكسيد الهيدروجين لاحظوا الآن صار عندي التفاعل. الآن هذا هو التفاعل اللي أنا أريده. طبعا لو كان بيروكسيد الهيدروجين أقوى، تركيزه أعلى، كان صار عندي فوران مثل ما أريد يعني. لكن البيروكسيد عندي مغشوش جدا يعني. لاحظوا هذا هو التفاعل.
الآن عندي طبعا معتم جدا، يعني غامق اللون، تفاعل جيد. يعني نلاحظ أنه كل ما طبعا بيروكسيد الهيدروجين يعني كل فترة يتبخر، كل فترة بيروكسيد الهيدروجين يتبخر. فماذا نفعل؟ نضيف بيروكسيد آخر. أنا وضعته على حمام مائي، فنلاحظ أنه نضيف بيروكسيد الهيدروجين يعود التفاعل من جديد. يعني البيروكسيد يتبخر والحامض يبقى يعني. فنحن ماذا نفعل؟ نضيف بيروكسيد هيدروجين. كما أن الحركة هي تساعد إذا أردنا كل شوي نحركه، يعني إذا أردنا يعني. لاحظوا عندما نقوم بالحركة يزداد التفاعل، هذا إذا أردنا يعني. وإلا هو حتى لو تتركه هكذا هو يتفاعل، حتى لو بدون حرارة يتفاعل، لكن يكون بطيء. فنحن إذا أردنا أن نسرع العملية مع الحرارة يعني. وكل ما ينقص، يعني مثلا الآن هو إلى هنا ينقص، يصير إلى هنا تقريبا يعني دون المنتصف، أنا أزيد شوي بيروكسيد هيدروجين فقط بدون حامض يعني. طبعا أنا أستعمل الماسكة هذه حتى ما أقرب يدي على الأبخرة. الآن سنشغل أخرجة السلك الآن حتى أستغني عن الحمام المائي وبعدين الماء يتبخر وأزيد. الطريقة الأسهل أنه أضع رمل، ممكن أضعه إلى هنا عادي، أضع رمل وأشغل الهيتر وأنتظر إلى أن هذا ينشف يتيبس تماما. بعضهم يفلتروا، أنا ما أعتقد أنه أحتاج يفلتروا إلى أن يتيبس، ثم تكتمل العملية. الآن بعد أن كملت عملية الجفاف ونلاحظ أنه جفت، وهذه هي تقريبا الكريستالات بعد أن جفت يمكن استعمالها.